خوتي السلام عليكم، معكم يوسف toujours. اليوم رانا c'est samedi le 30 مي. اليوم c'est la finale تاع la coupe هنا en Angleterre، ارسنال استون فيلا. Alors نستناو في الماتش باش نشوفو ان شاء الله. Kick-off على 5:15، 5:30. Enfin اليوم ما جيتكمش على ما نجيش نحكيو على ارسنال ولا نحكيو على ال football ولا نحكيو على l'Angleterre. اليوم c'est un autre sujet اللي خيرتو على je regarde les malgré عايشين في الغربة et tout، je regarde les émissions télé تاع واش صار في الجزائر. Enfin rarement نشوف les ENTV، mais les chaînes privées comme شروق TV، KBC، les autres الجزائرية. Enfin هادو ثلاثة اللي نشوفهم، اما تاع النهار ما rarement نشوفهم. Et il y a une émission تاع في شروق، bon les deux، تاع le grand سبيطار et l'émission تاع هذه حياتي تاع توفيق et l'autre سفيان داني اللي نحييهم. ما عندي حتى مشكل مع les émissions هادو. Enfin c'est des fois c'est واحد يرتاح يشوفهم، يحب يضحك، يحب يشوف les news تاع les artistes، تاع l'actualité واش صايرة في البلاد. Ce qui concerne le grand سبيطار et l'autre هذه حياتي، واحد يحب يعرف les artistes هادو كيفاش عايشين، juste une curiosité. Alors انا j'ai un message لهادو les deux animateurs توفيق سفيان داني. Juste انا ما فهمتش علاش ما عندي حتى ما حنا نقدهم، ما نهضر عليهم ولا ندخلهم في حياتهم الشخصية، ولا juste ال côté professionnel، côté الاحترافي في الخدمة. Enfin comme سفيان داني il est connu، il a l'expérience، راه قديم، بدا في la radio، ومن بعد دار les émissions télé كان على ENTV et tout، ومن بعد دار sa propre boîte كيما نقولوا، راهو معروف. مش فاهم النهار كان صراحة راح الاولى كانت هذيك je sais pas دغداغه ولا ما على بالش واش كانت une émission. و même temps كان يخدم في البهجة، كان même le grand سبيطار كان في البهجة، كنت نتبعها، كان كامل بوعكاز، فريد روكر، واقع كان chaque jeudi chaque ولا chaque vendredi من 9 ل 11، واقع من 9 ل 12. Enfin نحب هاد l'émission هذيك. Juste انا ما فهمتش ال problème تاعي c'est avec les invités تاعهم. Des fois c'est vrai يجيبوا des personnalités اللي ماشي معروفين، des jeunes باش يبينوهم et tout، c'est tout à fait normal comme partout. مزيان، enfin مزيان كيبانو هادو les chaînes privées باش au moins يعطوا la chance les jeunes، mais aussi les anciens ما نساوهمش aussi. Les anciens ما نساوهمش aussi comme beaucoup d'artistes. دوك نمد لكم une petite liste، mais انا فاش غايدني الحال par exemple comme سفيان داني، شفت انا le grand سبيطار تاع l'année passée اللي كانت تجوز على سود نسمه، وهذا العام c'est que واش جاب العام اللي فات رجعهم هذا العام. Il a invité شاب يزيد نحيوه aussi، c'est un très bon ami à moi، اللي جابوا العام اللي فات وعاود رجعوا. Enfin général بالك واحد 80% تاع اللي جازوا العام اللي فات عاودوا جازوا، وهذوك les 20%، les 20% les jeunes هادو لهم يطلعوا. كاين des jeunes اللي jamais ما سمعت بهم، la première fois اللي شفتهم في le grand سبيطار. Il y a aussi des personnalités اللي نعرفهم بصح. عيب sincèrement، عيب نفوتهم في la télé، عيب، parce que ما عندي حتى كيما نقول لك دخل مع، par exemple نعطيكم، je cite des noms، شابه سميرة ولا des chanteurs اللي كيفاش نقول لك في les cabarets. Enfin ال problème تاعي c'est pas les cabarets ولا، عيب نفوتهم، sincèrement عيب نفوتهم، parce que علاش؟ Quand on ramène un artiste، يلزم l'artiste premièrement يكون il se sent à l'aise في ال stage، في ال plateau et tout. سامحوني نعاود. Voilà، l'idée راحت لي. Et aussi ما فهمتش انايا ينساو des anciens، par exemple ما على باليش انا اللي نصرو الجلاستين beaucoup. انا la plupart، bon la chaîne تاعي c'est 90% تاع les vidéos اللي عندي c'est sur شاب نصرو، les chansons تاعو et tout. انا كبرت مع نصرو، enfin مانيش la génération تاعو، mais فتحت عيني، فتحت نصرو، نصرو حسني tout، mais j'aime beaucoup يسموه نصرو. Par exemple نصرو واحد ما تفكرو، واحد ما تفكرو، واحد ما قال نصرو depuis 97 ملي خرج من البلاد وراح لميامي وراح les États-Unis، واحد ما تفكرو وقال واش هو داير فيها، واش جديد تاعو، علاش هو حابس depuis 2012 ولا 2013 ما خرجش les albums. Enfin entre parenthèses على بالنا كاع يتيك ال problème تاعو c'est ال piratage et tout، وما قدرش ما قدرش مع la génération تاع دوكا، مع les chanteurs تاع دوكا. نصرو واحد ما حوس عليه صح. Entre parenthèses ما ننكرش سفيان داني il a fait des émissions radio avec lui، deux interviews، trois، مانيش شافي، mais صح c'était، mais la dernière fois c'était en 2004 كي كان في البهجة واقيلا 2003 2004. Ensuite il y avait une émission radio في Top 10 ولا عفسه هكذاك، c'était en 2005 2006، كانت جوز la chanson تاع نصرو تاع المسرحية تاع لا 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 ماشي كيما هاك، كانت في Top 10، كانت هي الاولى دائما، دار بها succès هذيك الاغنية. ومن بعد نشفى لها très bien، كنت نسمع في la radio في هذيك l'émission Top 10، و y avait هذيك l'animatrice، والله ما نسيت اسمها، je ما على باليش اسمها، نسيتها. اتصلوا بنصرو، c'était la dernière fois اللي هضر معاهم في la radio، c'était la dernière fois، و enfin في البهجة سقساوها كاش جديد كاش دا، ومن بعد قال لهم عندي un dernier album تاع راني نوجد فيه avec شابه خيره تاع نسامحو، c'était en 2006 2006، fin 2006، et depuis ما بانش حتى ل 2009. Y avait تاع la radio شلف واقيل مصطفى اللي نحييوه، دار معاه interview et tout، بعد خلاص حتى ل 2012، non pardon، حتى ل 2011، je me rappelle très bien، وماشي باش نزكي روحي، c'était grâce à moi، ويقدر نصرو الدين يكونفيرمي لكم واش راني نقول لكم، c'était grâce à moi اللي جاز في la radio Chaîne 1. ما على باليش parce que الى هذيك الضربة il a critiqué خالدة تومي واسمو كان ما يجوش، et grâce à moi، grâce رضا جودي l'animateur تاع la Chaîne 1 qui a fait des efforts énormes باش جوز l'émission تاعو، جازت واحد un quart d'heure 20 minutes spécial غير للشاب نصرو، حكاو على جديد، حكاو. الوضعية تاعو et tout. ومن بعد دار مع عبد النور تاع la radio عين دفله ولا شلف ولا ما على بالي، عبد النور غير جديد، دار معاه interview تانيت. وبعد واحد خلاص نصروش وراه ميت، واحد ما سامع به. وهذا juste هذا واحد بركة، وخلي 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 وخلي. Je sais pas، انا ماشي نقول لك هادو les chanteurs تاع جدد تاع دوكا تهلاو فيهم ولا تهلا، اللي راهو يتهلا في الخدمة تاعو، اللي راهو يبين بحنة يديه كيما حنا نقولوا. Mais انا تجيب لي un chanteur تاع اللي يهدر العيب ولا اللي يهدر، non non، je suis contre انايا. و سفيان داني، الا لحقاتك هذه la vidéo تاعي ولا لحق ال message تاعي، essaye de faire des efforts كيما دار en 2006 l'émission كي دير اللي كنت ديرها تاع صراحة راحه. خونا طيب يتصل به juste. حنا ما نقولش، على بالنا بلي نصرو ما يقدرش يدخل البلاد، كاع نعرفوا الوضعية تاعو، il a des problèmes مع l'ex تاعو، مازال ما هو سواش الوضعية تاعو، ان شاء الله ربي يفرج عليه. Juste un appel téléphonique، و عنده des fans partout، sincèrement عنده des fans partout en Algérie، au Maroc، en France، Tunisie. ناس تحبو، ناس تحبو. C'était حسني نصرو le roi تاع sentimental. لا اله الا الله محمد رسول الله. زوج داروا اسماءهم، y avait une concurrence بيناتهم، واحد يقول لك حسني خير، واحد نصرو خير. حنا ما راناش نديرو باش نديرو la différence entre les deux chanteurs هادو. Mais si دير un effort وتصل به وتجوز. كاين ناس حابة تسول عليه، ناس حابة تسمع جديد تاعو، ناس حابة متعطشه وقتاش يدخل البلاد. هذا juste نصرو. كاين la liste واحدة اخرى كبيرة اللي راهم ناسينهم كاع يتيك، بحال سيدي احمد الحراشي تاع les années 90 وخليناه، كيما الهواري بن شنات، الشاب الزهواني، واحد ما سامع بهم. على بالنا بلي ماهمش في الساحة الفنيه، كان بالكم يغنوا هكذا juste pour le plaisir، ولا كان يوم يغنوا في les boîtes de nuit et tout. Mais واحد au moins يتفكرهم. ناس خدمت صح في وقتهم، هما اللي كانوا في la scène، mais خدمت، و même كان الكلام تاعهم نقي، même وكان كانوا يغنوا في les cabarets ولا الاخر، الكلام اللي كيما حنا نقولوا الكلام الخامج تاعهم تاع داك الوقت نقي على تاع دوك، والله غير نقي تاع على دوك. Alors سفيان داني essaye تفكر هادو les anciens، surtout نصرو الزهواني، عبد الحق، les anciens voilà، باش نوريه، شابة عيشة هذيك، enfin ما عباش انا ولا كان يا حي ولا عبالي، واقل شاب طاهر واقل اللي توفى ربي يرحمه، حميد، شاب ياسين، même ولا ما تقدرش essaye de faire une émission مع يماه، الاب تاعو اللي توفى الله يرحمه، ربي يرحمه في كيما يقول في ديك الرقده. Essaye de d'aller يشوفوا الحاجة فاطمة ميمتو كيما يقول لك في دارها، ويشوفوا يسقسيو ويسولوا عليها، حكيو على l'enfance تاع نصرو كيفاش بدا كيفاش هادي، و sûrement راه كيما يقول لك راح يفرح، sûrement والله غير يفرح نهار يشوف هذيك l'émission، يشوف يماه ويشوف الاخر، يفرح يفرح ويفرح، je sais بلي يفرح، parce que كنت نهضر معاه وكان toujours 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 ses parents، toujours ses parents هما الاولين. يقول لي شوفوا الحاجة الاولى غير نسوي الوضعية بوالديه، ما كاش، ما كاين ni concert ni les fans ni والو، والديه هما اللي premiers. و il a raison، ça fait depuis 97، ça fait قريب 20 سنة، 18 تاع غربه. و heureusement كيما يقول لك او رزقو بزوجه ان شاء الله تكون صالحه، ورزقو بوليد ادم ان شاء الله تكون شمعة تاعو. هذا message pour سفيان داني وتوفيق تاع هذه حياتي. انا ماش. في عود تروح نتايا مع باش هادي شابه صباح وشابه ورده وشابه ومع باش وشنو والاخر، je suis pas contre انا هادو. يسبق بهادو. شوف انت يا اخي درت كيما نقولوا حنا l'émission على شفت انا واقيلا تاع بن بله كان توفى ورحت لدارهم، درت تاع كاتشو كان توفى ورحت لدارهم. هاوليك نصرو essaye تروح لدار ميمتو، شوف مع خاوتو مع يماه، عندهم des fans و je sais بلي يولوا يحبوها l'émission كتر وكتر parce que عنده les fans بزاف، والله غير عنده les fans بزاف، وهو راح يفرح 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 بزاف بزاف. Alors ماشي حتى كيما نقولوا حتى نهار تطفى شمعتو وطيح ورقتو وتولوا تقولوا مسكين عطى الاغنية الجزائرية وعطى الاغنية الرايويه، وتبداو ديروا les émissions télé وتجيبوا تبداو تجيبوا في les anciens chanteurs اللي عاشوا مع قانا المغناوي وسيد احمد الهندي tout، تبدا احكي لنا على نصرو كيفاش عاش، احكي لنا. Non، ne commettez pas l'erreur تاع واش دار اللي صارت الاولى، او عبد القادر على الاولى وجيلالي عمارنا، حتى كيما تبداو مسكين او ادى وناس ملاح non، ماشي حتى يتوفى من بعد تبدا تفكر فيه، تفكروا في الحياة، خليه يموت فرحان. Alors voilà، هذا هو كان ال message تاعي خاوتي. C'était un message pour سفيان داني، التوفيق تاع هذه حياتي، ان شاء الله يلحقكم ال message هذا وياكلكم شوية قلبكم وديروا un effort باش تفكروا هادو les anciens، surtout نونو خويا شاب نصرو، واللي نحييه بهذه المناسبة خويا نصرو، و تهلاو في روحتكم و à la prochaine ان شاء الله. السلام عليكم خوتي.